بصفة عندك بتحبي تتخلصي منها، مش بالضرورة تكون سلبية، ممكن تكون إيجابية يعني. لك اسا تلفزيون رايح وتلفزيون جاي وبيحطوا لي صور وبالجرايد تقول وزير، اما بصير هالحكي. لساني مبهدلني. الا ما تكون حكيون لك شي شغله، الا ما تكون زلقان لك بشي حرف بشي كلمه، حاكم لسانك وبعرفه. لساني مبهدلني. صاير دراعه ونص ما شاء الله لسانك. يعني انا بعرفك اليوم انت بتحبيني، انت بتخافي علي، انت سندي. هلا سند شو لابوي؟ سند الاقامه ب 25 ليره. مش لتروحي تحكي علي ولا لتروحي تقبضي مصاري على ظهري. لا تقول هيك، لا تقول هيك يا جاري، لعن ابو المصاري، على المصاري كلها، شو بتحكي انت ولا؟ تيجي لعندي تقولي لي حدا بحبك كثير بده تحيه، اكيد حاعمل له تحيه. مش بتروح بتقبض مصاري على التحيات، عيب. مزبوط، معك حق، ومشان ما تحكي شيء، ليكو حقك محفوظ عندي، هون هون جوا بالجيبه، ليكو ها على الدفتر مقيد. شو حكمتك المفضلة اليوم؟ سكسكيوزمي من الجميع. ولك أبقى تطلع لهالعادي ولا؟ أنو عادة؟ أنو عادة؟ إنجليزي عندي يا أختي، أنا حرة، كيفي كيفي. شوف لهالحكي. أنا ما راح أحكي، احكي أنت تفضل. فاغشم منك أنت، فاغشم منك. كأنه هي هيك رد على شيء. ليك الثانية ما أغشمها، ليك ولا؟ حكى بدري. شرح صدري. هلا عندك في في كلمة جديدة هلا بدي اتداولها. شو هي؟ شاو هاو. شو؟ شاو هاو بدل السكسكيوزمي، يعني شو هاد؟ فعلا غشيمة. حبيتيها؟ شاو هاو، شو هاد؟ طالعة من تمك على القوفة، الله لا يعطيك العوفة. اطلالاتك كيف تختاريها؟ في حدا بيختار لك اياها ولا لا؟ لا لا لا، انا بختار كل اطلالاتي. شو الشغلة صعبة؟ شو اختراع قنبلة ذرية يعني؟ انا عندي شوي مشاكل صحية، اليوم حاسة حالي مشوبة، بزلط شوي. كيف في عيونك مكسبك ولا؟ رايحين نموت من بردة، دانعين دنا، لسه بتقلي شوبات. صدقيني انا عندي نقص بالاكسجين، وعندي حبيبة قلبي، عندي سكري، عندي اعصاب، عندي قلب. شو بقى قلبك سنتين؟ شو بقى قلبي؟ قلبي قلبي بدق احيانا. والله العظيم شو بدق قلبك؟ ايه طبعا قلبك بدق، لو ما بدق ما كنت حضرتك موجود هلا. فهذا كله بيأثر علي، انا حدا كتير حساس. بعرفك حساس، بعرفك حساس. لبسي هو حسب اليوم طاقتي بجسمي، كيف قادرة اتحمل ولا ما قادرة اتحمل. بتفهم تفهم. والله يا عمي بتفهم. نص حزني ضحك عم.